السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين. هاد الحصه ان شاء الله نشوفوا لا كومباريزون دو دو فونكسيون. دونك الحصه اللي دازت كنا شفنا ليغاليتي دو دو فونكسيون. قلنا بان كنقولوا بان لا فونكسيون اف ايغال ا جي اف ايغال ا جي اذا كان عندنا الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف ايغال الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون جي. واذا كان عندنا كيلكو سوا اكس ابارتيان دي دو اف ولا دي دو جي، هنايا راه بحال حيت كيتساواو، خاص يكون l'expression ديال لا فونكسيون اف ايغال l'expression ديال لا فونكسيون جي. الوغ دابا ان شاء الله نمشيو نشوفوا لا كومباريزون دو دو فونكسيون. اذا كان عندنا une fonction f et g de deux fonctions qui sont définies sur un intervalle i. معرفين على واحد l'intervalle i. كنقولوا بان la fonction f est inférieure à g sur هاد l'intervalle i اللي معرفين فيه هاد les deux fonctions. إذا كان عندنا هادي alors f inférieur à g نقدروا نعملوا او égal à g إذا كان عندنا l'expression ديال la fonction f est inférieure ou égale à l'expression ديال gx quel que soit x appartient à l'intervalle i. alors قلنا f صغيره من g اذا كان عندنا sur i هاد l'intervalle i اذا كان l'expression ديال f inférieure à l'expression ديال g quel que soit x appartient هاد الدومين ديفينيسيون ديال هاد لي دو فونكسيون. بالنسبه للانتربريتاسيون جيومتريك يعني هندسي التاويل الهندسي كنقولوا بان f est inférieur ou égal à g في هاد l'intervalle sur i، يعني ان لا كورب ديال f يعني ان CF est au-dessous de CG. كتكون f inférieure à g جيومتريكمون هندسيا يعني ان لا كورب ديال لا فونكسيون f هو تحت لا كورب ديال g. دونك هي CF est au-dessous de CG. واذا كان العكس بيان سور، اذا كان f supérieur ou égal à g في هذه الحاله كيكون لا كورب ديال CF est au-dessus de CG. هذا جيومتريكمون. نعطيكم واحد ليكزامبل ديال هاد لا كومباريزون دو دو فونكسيون. باغ اكزومبل تكون لا فونكسيون مثلا f x égale par exemple x plus 1 sur x plus 1 بحال هيدا، وعندنا لا فونكسيون gx égale à x plus 1. بغينا نعملو لا كومباريزون اونتر هاد لي دو فونكسيون. دونك اول حاجه كنعملوها هي الدومين ديفينيسيون ديال هاد لي دو فونكسيون، كنحدو لانترسيكسيون ديال هاد لي دو دومين ديفينيسيون. دونك عندنا دي اف ايغال كتلاحظوا بان هاد لا فونكسيون هادي عندها مقام، دونك هاد المقام بيان سور سيكون différent de 0. alors df égale x appartient à r tel que x plus 1 différent de 0. يعني x appartient à r tel que x différent de moins 1. شنو كيعني هذا؟ يعني ان d de f domaine définition de la fonction f égale à r à l'ensemble r sauf l'élément moins 1. يعني r كامله من غير هاد موانزا. علاش موانزا؟ حيت موانزا مشكله اذا مشينا حسبنا ليماج ديالو باغ لا فونكسيون اف كيعطينا زيرو في المقام، وهذا غير ممكن. هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف. نمشيو دابا للدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون جي. دي جي ايغال كتشوفوا بان هاد لا فونكسيون جي سي اون فونكسيون بولينوم، يعني ما عندهاش المقام اون بليس ما كاينش الغاسين هنايا. الدومين ديفينيسيون ديالها يكون هو ار. مور ما حددنا هاد لي دو دومين ديفينيسيون ديال هاد لي فونكسيون اف اي جي، دونك دابا نمشيو نعملو الانترسيكسيون ديالو هاد لي دومين ديفينيسيون. دي اف انترسيكسيون افيك دي جي ايغال التقاطع ديالهم فين كيتقاطعوا بجوج بهم دي اف اي دي جي. شوفوا مزيان. لا فونكسيون قلنا لا فونكسيون جي يديفيني لا ار كامله، يعني من موان لانفيني حتى
بلس لانفيني، ما كاين حتى شي مشكل لا ار كامله. بالحق لا فونكسيون اف اي ديفيني سور ها هي ار موان موان 1، يعني ار كامله صوف موان 1، يعني ار كامله. باغ اكزومبل هنا مثلا يكون هاد موان 1. الوغ اف معرفه على ار من غير هاد موان 1. الوغ لانترسيكسيون ديال الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون جي et دومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف غيكون هو ار ايغال ار موان 1. الوغ اللي هو هنايا اللي هو دي دو اف حتى هو لانترسيكسيون ديال دي اف اي دي جي هو نفسه دي دو اف، حيت قلنا كيتقاطعوا في ار موان 1. الوغ دابا نمشيو نعملو لا كومباريزون ديال هاد لي دو فونكسيون. الوغ باش كنحسب او باش كنعدلو هاد لا كومباريزون اونتر لي دو فونكسيون اف اي جي كنعدلو لا ديفيرونس. الوغ اف اكس موان جي دو اكس ايغال. الوغ لا فونكسيون اف عندها اكس بلس 1 sur x plus 1 موان هذا بالنسبه ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون جي هي x بلس 1 ملي غندخلو موان دونك كترجع موان x موان 1. الوغ ايغال دونك بيان سور هنايا خصنا نوحدو المقام دونك كترجع هنايا دونك غنضربو x في x بلس 1 الوغ ترجع x او كاري بلس x بلس 1 موان. الوغ x في هادشي موان x في x بلس 1 هي موان x او كاري موان x ميم شوز موان 1 في هادشي دونك تعطينا موان x موان 1 ديفيزي بار x بلس 1. الوغ ايغال دونك هنايا نمشي x او كاري مع x او كاري دونك x مع موان x 1 مع موان 1 دونك شنو يبقى لنا هنا؟ يبقى لنا موان x ديفيزي سور x بلس 1. الوغ حنايا جبرنا لا ديفيرونس اونتر لي دو فونكسيون اف اي جي هو موان x سور x بلس 1. بالحق هذا ما كنعرفوش لو سين ديالو واش بوزيتيف او لا نيجاتيف باش نحدو شكون اللي كبير، يعني اين فونكسيون اللي كبيره من الاخرى. الوغ باش نعرفوا اين فونكسيون اللي كبيره من الاخرى دونك شنو غنعملو؟ غنمشيو نعدلو طابلو دو سيني ديال هاد لي دو فونكسيون. الوغ x دونك عندنا موان لانفيني حتى بلس لانفيني. الوغ الدومين ديفينيسيون ديال اف اكس موان جي دو اكس هي ار صوف موان 1. طبعا نعملو موان 1 هنايا. الوغ دونك شنو غنعملو؟ غنديو هاد موان اكس نعملو ليتود دو سين ديالو بوحديتو موراها اكس بلس 1 نعملو ليتود دو سين ديالو بوحديتو موراها يعني نعملو لا فراكسيون موان اكس سور اكس بلس 1. دونك هنايا موان اكس هنا عندنا اكس بلس 1 وهنايا عندنا اف دو اكس موان جي دو اكس. شنو هي هاد اف اكس موان جي دو اكس؟ هي موان اكس سور اكس بلس 1 كاهي. الوغ عندنا موان اكس il s'annule en 0 كينعدم في 0 هنا بحال هيدا كينعدم هنايا. الوغ x بلس 1 il s'annule en moins 1 بحال هيدا. الوغ نمشيو هنايا. الوغ لو سين ديال موان x ا droite دو 0 هنايا دائما قلنا كنديو لو سين ديال ا شنو هو العدد اللي مضروب في x دونك غيكون هنايا موان هنايا بلس هنايا حيت كنعملو لوبوزي ديال هاد لو سين اللي عملنا هنايا. الوغ هنايا ادغوات ديال هاد 0 هذا كاين كنعملو لو سين ديال ا اللي هو بلس هنايا حيت عندنا ا بوزيون بلس هنايا موان. الوغ دابا نجيو هنايا دونك هاد اف اكس موان جي دو اكس il s'annule en 0 علاش؟ حيت اذا عوضنا هنا بزيرو دونك هذا يكون ايكال ا 0. دونك بحال كنقولوا هنايا في هذا لو بوين 0 اذا كان اكس ايكال 0 الوغ كترجع اف اكس ايكال ا جي اكس. هنا كيكون عندنا ليغاليتي ديال هاد بحال اف اكس ليكسبرسيون ديال اف اكس ايكال ا جي دو اكس.
بالنسبه ل اف ايكال جي نو. علاش؟ حيت عندنا لي دومين ديفينيسيون مختلفين. الوغ هنايا عندنا ني با ديفيني، هنايا كنعدلو جوج شراط. هنايا ني با ديفيني علاش؟ حيت عندنا هنايا قلنا الدومين ديفينيسيون ديال هاد ديال اف اكس موان جي دو اكس، خاصنا نزيدو كيل كو سوا اكس ابارتيان à d de f. حيت دائما هنايا كنعملو كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترسيكسيون ديال هاد لي دو دومين ديفينيسيون ديال هاد لي دو فونكسيون اللي كنكومباريوهم. دونك هنا كيل كو سوا اكس ابارتيان à d de f. الوغ قلنا الدومين ديفينيسيون ديال لانترسيكسيون ديال هاد لي دو فونكسيون هو دي اف. دي اف شنو فيه؟ هو ار موان ان، يعني موان ما داخلش، يعني ان هاد لا ديفيرونس ديال اف اكس اي جي اكس ني با ديفيني او موان ان، يعني خرجنا من هنايا. دونك حيت قلنا اذا عوضنا هنايا موان ان في المقام يعطينا زيرو. الوغ دابا نجيو هنايا لي سين. دونك هنايا تكون عندنا موان سور بلس تعطينا موان، هنايا بلس، هنايا موان. الوغ حنايا عرفنا لو سين ديال هاد لي دو فونكسيون. الوغ دابا شنو غنكتبو؟ الوغ شوفوا في هاد الانترفال موان l'infini moins 1 et l'intervalle 0 plus l'infini. Alors كنعملو si x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 1 bien sûr هنايا ouvert union هنايا 0 plus l'infini. عندنا fx inférieur strictement à g de x. دونك هنايا كتشوفوها حيت عندنا هنايا لا ديفيرونس ديال هاد لي دو فونكسيون هنايا نيجاتيف، هنايا نيجاتيف. الوغ نيجاتيف سور هاد الانترفال مون لانفيني موان زي نيجاتيف سور الانترفال 0 بلس لانفيني. شنو كاين يعني ان لا فونكسيون اف هي اللي صغيره من لا فونكسيون جي. وعندنا سي اكس ابارتيان ا موان 1 0. عندنا لا فونكسيون اف اكس supérieur strictement à g de x. في هذا الانترفال عندنا supérieur strictement. alors donc شنو غنستنتجو بالنسبه لا كونكلوزيون؟ دونك نفس الشيء كنعاودو هنايا si x appartient les deux intervalles moins l'infini moins 1 union l'intervalle 0 plus l'infini. عندنا f la fonction f est inférieure strictement à g et sur l'intervalle si x appartient à l'intervalle moins 1 0 غتكون عندنا la fonction f supérieure strictement la fonction g. دونك هذا هو لا كومباريزون دو دو فونكسيون. هذا كنعملو. دونك اول حاجه قلنا كنحدوا لي دو دومين ديفينيسيون ديال هاد لي فونكسيون اللي بغينا نعدلو لا كومباريزون بيناتهم. موراها كنعدلو لا l'intersection entre les domaines de définition de les deux fonctions. وموراها كنعدلو لا ديفيرونس. بيان سور لا ديفيرونس اذا ما كانتش باينه عندنا يعني لو سيني، يعني شكون اللي كبير وشكون اللي صغير، بيان سور كنعدلو هاد طابلو دو سيني ولا لا طابل دو سين ديال هاد لي دو فونكسيون كنخدمو هيدا. الوغ بالنسبه لا بوزيسيون ريلاتيف ديال هاد لي دو كورب ديال اف اي جي، يعني سي اف اي سي جي، لا بوزيسيون ريلاتيف ديالهم اولا لانتربريتاسيون جيومتريك. شنو نقدروا نقولوا هنايا؟ نقولوا بان لا فونكسيون اولا سي اف، يعني سي اف اي او دوسو دو سي جي في الانترفال مون لانفيني موان 1 union 0 بلس لانفيني. يعني هنايا لا كورب ديال لا فونكسيون اف تحت لا كورب ديال جي في هاد الانترفال حيت كتشوفوا عندنا هنايا الموان، يعني اف صغيره على جي، ملي صغيره ان جيومتريكمون، يعني ان لا كورب ديال لا فونكسيون اف هو اللي تحت لا كورب دو لا فونكسيون جي. وفي هاد الانترفال موان 1 0 كنقولوا بان la courbe de la fonction f est au-dessus de la courbe de la fonction g. يعني f فوق g في l'intervalle moins 1 0. هادي بالنسبه للانتربريتاسيون جيومتريك. الوغ كنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هاد باراغراف.